قبل ما ينطوا على المسرح كنت موجود، بعدنا بنكتب على دفاتر وبنوفي وعود. Mean what you say and say what you mean. اليوم كثار المعروفين بس بعدهم مش محسوبين. بعرف انكم مسموعين بس هالحكي لمين؟ كل سطر الوزن هون الجراب 24، يعني ثمين زي ما انت عارف بكل حرب في كمين. مش عم بحاول اكون بناء، هاي اعادة تكوين.